عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. سمحوا لي صراحه على التاخير ديال الدروس تاع رمضان. كانت عندي هكا الخدمه بزاف وما كانت لي الصراحه نفتح الكاميرا ونصور. المهم سمحوا لي بزاف. اليوم ان شاء الله جيت نخدم معكم هذا الدرس، قلت نشاركو معكم هذا الدرس ديال عيل البواد اللي كيقولوا ليه مزوق من الفوق. كما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل، صراحه كيجي زوين وسهل حتى في الخدمه دغيا كيطلع. هذا القوب البنات اللي كنخدم دابايا وقلت نشاركو معكم. غادي نبدا معكم. اول حاجه كنديروها كنثبتوا الخيط تاعنا في الثوب. انا كما قلت لكم هذا القوب شويه بعدت بيناتهم شويه. نتوما الا بغيتو تزيدوا وحده فوق وحده ولا تخليوها هكا، صراحه كتجي زوينه. غادي نديرو غرزه، ندير غرزه ثانيه على هذا الشكل. غادي ندير سنينه ديال واحد، هنا نعاود هنايا غادي نخدموا الدرس ديال 4 عادي كما كنخدموا عادي. راه شاركت معكم في واحد الدرس من الدروس يعني على هذا الشكل. كنجيو فوق هذا الدرس، فوق هاد السنينه هذه، وكنديروا ضريس واحد اخر على هذا الشكل هكا كما كتشوفوا معايا. صافي غادي نجي هنايا وغادي نسد هاد السنينه الاولى ونهبط كنسد هاد السنينه الثانيه على هاد الشكل. صافي وكنخدم عاوتاني سنينه واحده اخرى على هاد الشكل هكا. كنديرو 3 هكا. هنايا غادي نسد هاد السنينات ب3 كما كتشوفوا معايا. وحده، هاد الثانيه هكا، الثانيه وها الثالثه. كما كتشوفوا معايا عندي هنا 3. صافي هنايا غادي نضرب في الثوب على هذا الشكل وغادي نخدم عاوتاني سنينات 4 ديال السنينات هكا. كل هادي غادي نضرب سنينه. نعاودو نديرو سنينه هذه الفوقانيه على هذا الشكل هكا. نهبط جوج وغادي ندير العقيق الزمرد كما كتشوفوا معايا. هذا انما 3 انا باش خدمت. بغيتو تخدموه بجوج، بغيتو تخدموه ب4، ليكم الاختيار. هنايا درت اللون ديال الجلابه باش خدمت العقيق على هذا الشكل. هنا غادي نخلي واحد المسافه اللي كتكون متساويه بيناتهم كاملين باش ما تجيناش وحده كبيره وحده هكا صغيره. وكان نديرو هكا كنرجعو فوق هاد العقيق
صافي وكنحبكو فوقو. هكا على هاد الشكل. صافي هنايا غادي نكمل على هاد الشكل، يعني غادي نزيد باقي هادو، ولا نتوما حسبوا هادو حسبوهم باش يجيوكم بحال بحال هكا. غادي نبعد شويه بجوج غازات هكا، اولا حبكات كيقولوا الحبيك. وانتم تقدروا ديروا بالنسبه للحبيك هاد اللون المغاير ديال الدرس تاعكم تحبكوا به كامل الجلابه، عاد تبداو فوق الدرس. في هنايا كنضربوا الغرزه الثالثه وكنبداو في هكا في سنينه عاوتاني كنخدموا عاوتاني الدرس ديال 4 بحال هادي على هاد الشكل. هكا هكا كنديرو كما كتشوفوا الدرس ديال 1 كنسدوه على هاد الشكل هكا. نعاودو كنديرو فوقو سنينات 3 تاع سنينات هكا. هنايا غادي نعاود نخدم سنينة هنايا هكا، وهنا غادي نخدم اخر ضيس هكا للفوق. هكا كما كتشوفوا معايا. هنايا غادي نعاود ندير جوج عقيقات هكا، العقيقة الثانية هكا صافي. وكنمشي واحد المسافة وكنرجع فوق هاد العقيقة كندير بخيط صافي، وكنرجع كنحبك هكا على هاد الشكل هكا حتى كنسالي الحبيك ديالنا كامل.
هنا غادي نقطع هاد الخيط اللي كانت سالا ليا وخرجته من هنايا صافي. وكنكمل يعني عادي كندير هكا الدرس وكنحبك عقيقات، جوج عقيقات وكنحبك فوقهم. كنخدم هاد عين البواد عادي. المهم انا غادي نخرج هنا الخيط باش ما يجيكمش الفيديو طويل، وغادي نزوق فوق هاد جوج عقيقات، فوق هاد جوج درسات سمحوا لي. هنايا من بعد ما هكا ساليت كيما كتشوفوا معايا، غادي ناخذ اللون باش كنزوقو هكا كتاخذوا اللون باش كتزوقو. هنايا ملي خديت لون باش زوقت كنبامو على 3، اولا الا بغيتو يجيكم رقيق غادي تبامو على 2. هنايا غادي نثبت الخيط ديالي على هذا الشكل. كنمشيو فوق هاد الحبيك كنديرو حبيك واحد اخر باللون الاحمر اولا باللون تاع الزواق ديالكم هكا. هاد الشكل كنجي فوق كنجي كندير ضويس اولا سنينه ديال واحد هكا كما كتشوفوا. كنلويو على الباء 3 المرات هكا، و كنسد هكا. نعاودو هنا ما عندي 4 تاع سنينات هكا في هاد الدرس ديال 4، يعني غادي ندير هنايا 4 ديال السنينات. ما كتشوفوا الدرس ساهل ودغيا كيطلع ما كياخذش زعما واحد زعما الوقت هكا كبير، شي درس زعما معقد ولا دغيا كنساليوه وكيعطي منظر زوين صراحه للجلابه هكا. اخر ضريسه اولا اخر سنينه هكا كنديروها في الفوق، كنشدوها على هذا الشكل، كنجي تحتها باللو. هنايا فاش كنخدم كما كتشوفوا هنا فاش كنخدم كنجي تحتها وكنخشي الباء هكا وكنخرج كما كتشوفوا معايا. كنخرج كنجي هنايا حدا هاد العقيق اخر غرزه لا فوقها كما كتشوفوا معايا هنا فوقها. هنايا بيتو ديروا نتوما اخر هذه ديروها هكا صافي كما كتشوفوا معايا. الخيط ما خصوش يجي مبروم بزاف، انا حليت شويه الخيط تاعي حيت جا شويه مبروم هكا. غادي نجي تحت سنينه الثانيه وغادي ندخل هكا، نجي عاوتاني فوق تحت الثالثه عفوا سمحوا لي، نجي تحت الثالثه وغادي ديما كندخلو هنايا في واحد الغرزه هكا. كنبدلو الغازيه ملي كنبغيو هكا نطلعو عاوتاني كنجيو فوق هادي وغادي ندخلو عاوتاني في نفس الغرزه كما كتشوفوا معايا. هنايا كنضوو السنينه تاعنا باش تجيكم هكا صحيحه، ما تفتحش لكم قلت لكم صحيحه سمحوا لي. هنايا كنسدو كندير واحد العقده هكا خفيفه وغادي ندخل تحت توب هكا كندفنو الخيط ديالنا هكا على هذا الشكل. هنايا كنعاودو كنديرو حبيك فوق هاد هاد السنينه هادي فوق هاد الحبيك هذا باللون ديال الجلابه هكا
وكنديو هنا غرزة ونجيو عاوتاني غرزة في هاد الضرس هذا هكا ونعاودو نديرو سنينة. كتشوفوا على هاد الشكل كندورو على البرة ديالنا 3 لويات هكا. نعاود عاوتاني ندير هادي وهنا هكا. ونعاود غادي ندخل تحت هاد الغرزة هادي هكا هنايا و هنايا الخيط هكا. ملي دخلنا تحت هادي غادي نمشي عاوتاني لهاد الغرزة بحال هادي اللي درنا هنايا وغادي ندخل الخيط ديالي لهاد الشكل. صافي كنبقاو على هاد الشكل حتى كنساليو. هذا دابا الخيط راه تحل ليا بزاف، غنكمل بهذا صافي هكا. يعني غادي ندخل في نفس الغرزة زعما فاش كندخل كما كتشوفوا معايا. غادي ندور الضرس ديالي هكا وغادي ندير هكا واحد الغرزة كندخل تحت داك الخيط وكنلوي هكا باش يجينا باش ما يتحلش لينا وصافي وكان نقطع هكا. ساليت معكم الفيديو ديال اليوم، راه خدمت معكم 2 تاع الدراسات. صراحه كيجيني الفيديو تاع رمضان طويل بزاف، داكشي علاش اليوم قررت ندير معكم غير 2 تاع الدراسات. نتمنى هكا نكون شرحت لكم مزيان وقدرتوا تفهموني زعما كيما كنقولوها ساهلين. يعني هادعين البواد هكايا وكنديرو هكا فوقو هاد الزواق. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم. ولا عجبكم الفيديو تاع اليوم ما تنساوش تدعموني باللي لايك. وبغيت نشكر بزاف البنات اللي انضموا للقناه، شكرا والف شكرا ومرحبا بكم في القناه ديالي. والبنات القدام نقول لكم نتوما مرحبا بكم باش بديت القناه وبكم باش مستمره القناه. شكرا لكم بزاف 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 وبسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.